السلام عليكم متتبعين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. فيديو جديد ونهار جديد، درت لكم فيديو مزروب ودغيا باش تفرجوا فيه، يجيكم ساهل ما طولتش عليكم فيه. هنا خوتي جيت نشارك معكم الريب، الطريقة الخطيرة اللي كنديرها، هذه هي الطريقة المعتمدة عندي. الكاس واخا تقلبيه ما كيتخواش، كيجي هذا الريب بحال ديال المحلابات وحسن من ديال المحلابات، وكنديرو ديما هذا. شوفوا الكاس راه كنهزو كنقلبو وكنحطو فوق من بعضياتهم وما كيتخواش. هنا غندوزو direct المقادير. هنا عندي اطر ديال الحليب، نص يطرو ديال الحليب غنديرو في الكاسرونه، وغندير معاه واحد 4 المعلقات ديال السنيده على حساب الذوق، كل واحد داكشي كيبقى على حساب الذوق. وغندير هنا معاه فانيا، غندير معاه فانيا وغنحاول نخلطهم مزيان. هذاك السكر اللي درت كيبقى على حسب الذوق كل واحد. غنخلط مزيان وغنديرو فوق من البوطه حتى يغلى مزيان، طلع فيه الغليه وتذوب هذيك السنيده وهذيك فانيا. شوفوا انا راه كنحرك باش السنيده تذوب. صافي هنا انا درته فوق من البوطه كيغلى، وغندوز النص يطرو الاخر اللي عندي بارد. نص يطرو كنفيضو هو السنيده وفانيا، ونص يطرو كيبقى عندي بارد هو دانون vanille. هنا راه خويت نص يطرو ديال الحليب في المونينيكس وزدت عليه دانون vanille. الطريقة انا اللي كنعطيها لكم هذه الطريقة المعتمدة عندي، ما تزيدوا ما تنقصوا. صافي هنا غنخلط هذاك دانون في هذاك نص يطرو ديال الحليب اللي بارد في المونينيكس. هنا راه خلطو مزيان بما فاض ليا داك الحليب. تبعوا الطريقة اللي غنعطيكم هي اللي تخدموا بها، ما تخدموا ما تزيدوا ما تنقصوا. هنا راه الحليب دايرة كيفيض، ونص لتر الاولاني راه خلطته في المونينيكس ودانون vanille وخليته بارد ماشي سخون. هذاك نص لتر بارد ونص لتر فايض، ها هو اللي كيغلى، هو اللي درت فيه السنيده و vanille. هنا الخوت ها هو غلى الحليب، صافي غندوز نخويه. صافي شفتوه طلعت فيه الغليه، صافي طفيت البوطه، غندوز نخويه على هذاك نص لتر اللي طحنته. نتوما غتشوفوا نص لتر اللي طحنته هو دانون غنزيدو عليه. صافي هو خويتو هنا وغندوز نطحنو مزيان. صافي هنا طحنتو مزيان في المونينيكس، خلطتو، كطلع لكم واحد الكشكوشه. هذيك الكشكوشه كتحاولي تحيديها بالمعلقه، تحيدي ديك الكشكوشه باش الرايب ديالك يجي زوين. هو ما كتخسروش الصراحة، غير هي كتعمر لك الكاس. هذيك الكشكوشه حيديها اسمحوا لي، ضروري تحيدي ديك الكشكوشه باش كيجيك الرايب زوين. صافي هنا غندوز نخوي في الكيسان، وتبارك الله شوفوا راه كيخرج. انا عندي هادو ديال الرايب، دايراهم الرايب وعندي 10 ديال الرايب واخداهم، ولكن ما عرفتش مع المواعن جابده غير 5 هما اللي كنستعملهم، حيت حنا 5 كل واحد داير ليه واحد ديالو، كندير لهم فيه flan. ودابا ملي درت الرايب كيكون زايد كيخرج كثرة. غنزيد واحد 2 كيسان اخرين عاديين. صافي هادو غنعمرهم حتى الفم. الصراحة هذا الرايب كيجي خطير خطير، والمذاق ديالو زوين، غير جربوا الطريقة. حتى داك الحليب اللي تخوى ليا قدر ليا، شوفوا هنا راه خرج ليا 6 ديال الكؤوس، شو تبارك الله. صافي انا غنغطيه بواحد البلاستيكه وغندير عليه واحد الكاشميره عندي صغيرة نقية كنكون مخبياها، كنغطيه بهذاك الرايب. هنا غندوز معكم المرحلة الاخرى. سخنت الفران حتى سخن مزيان وطفيته. صافي غندوز نحط، صافي طفيته، سخنته وطفيته، غنخشي فيه هذاك الرايب اللي غطيته بالفوطه وبالبلاستيكه وغنخليه حتى الصباح. الفران سخون وطافي، سخنته وطفيته. صافي وغنسد الفران وغنخليه حتى الصباح، غنجبدو غنشاركو معاكم. هذا راه بالليل درتو. انا شنو كندير؟ كنصايب الرايب حتى مورا الفطور باش الفران ما كنستعملوش كيبقى خاوي، كنديرو في الفران. الصباح كنجبدو، ما كنبقى ندور بيه في البيت، ما بقى نديرو في كاشه، غطيه من هنا ديري من هوك، والدراري الصغار يقدروا يجولك فيه. كنديرو في الفران بالليل، الصباح كنفيق كنجبدو. صافي هنا راه هو راب، فقت جبدتو. هانتوما تشوفوا الطريقة الناجحة، راه ما زايدة ما ناقصه. هاد الطريقة هي المعتمدة عندي اللي كنديرها كل عام وديما كنديرها. شوف الطريقة، ها هو جبدتو من الفران، راه مازال ما درتوش الثلاجة، من الفران فقت الصباح جبدتو، هو ناجح 100%. شوفوا انتوا راه كنقلب الكاس وما كيتخوى ما والو، كيجي جامد. ما تبخلوش بال like فضلا وليس امرا، الله يسهل عليكم. هذا الرايب راه ناجح، جربوه ولا ما صدقش لكم كتبوا لي في التعاليق. قسما بالله الا هذا الرايب ناجح 100%. هذا هو المعتمد عندي، ما كندير حتى شي حاجة، هذا هو اللي كنديرو، كيجي زوين وكيصدق زوين. والطريقة ديال الفران احسن لك ما تبقاي دوري به في البيت، غطيه في واحد القنت، حضي معاه في واحد القنت بكاشه. الفران كنسخنو بالليل ملي كيكون مسالي الفران، الصباح كنفيق كنجبدو، ما ديريش بالنهار كيضيع لك الوقت والفران تبغي تخدمي به. شفتوا واحد اللايكات وتعاليق زوينين بحالكم، الله يحفظكم البنات. هاد القناة راه ما دايرين حتى محتاجين ليها، تعاونوا معنا بال partage فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بالخير. شوفوا انسان ما كيشارك معاك شي حاجة راه كيضرب على تماره. يلا خوتي بسلامه عليكم، ما تبخلوش باللايكات ديالكم.